اخباركم بالله الثلج كاين اليوم في افران. شوف معايا الثلج، شوف تبارك الله كلشي ابيض. شوف معايا الدريويشه كي ولات، ال matricule ما بقاش يبان. يا سلام، ومازال كيطيح لدابا. دابا نمشيو نشوفوا السبع وفوق ال centre د المدينة كي ولاو. انا راني هنا تالف، ما عرفتش فين غنمشي بالضبط كاع. شوف واحد الكاميو شنو كيدير الثلج. اليوم الثلاثاء 16 ديسمبر، بغيت نقول لكم بلا رسميا طاح الثلج في مدينة افران والنواحي، وحتى الوسط ديال المدينة راه كلشي ولا بيض تبارك الله. بالنسبة للطريق ما بين مكناس وافران راها حاليا مطلوقه وما مقطوعاش، حيت الكاسحات الثلوج دايرين خدمتهم، ولكن تقدر تقطع مع الوقت. وردوا بالكم في الطريق، ما تبركونش في راسك وما تكسيريوش مزيان باش ما يدوروش الروايد في الخوا، ونطلبوا السلامة للجميع. ومرحبا بكم في مدينة افران.